الاهلي عظيم في المجمل. مليون مبروك يا اهلاويه. اخرستوا كل الالسنه، رحمتونا من هيصه وصداع وكذب وفشر وهتش ونتش وحاجه كانت هتبقى تقرف لو كنتوا النهارده اتغلبتوا. مليون مبروك يا اهلاويه ومليون مبروك للاهلي. وسلموا لي على الاستاذ حسين لبيب اللي كان منزل مانشيت ان هو بيشكر الدنيا كلها ان هم متصدرين الدوري. يكفي ان انتوا تعرفوا ان الاهلي لو كسب المباراه المؤجله بتاعته بتاع كهرباء الاسماعيليه هيبقى رقم واحد على الدوري المصري وهيتفوق على الزمالك بنقطه. مليون مبروك يا اهلاويه. هيبقى هو 18 نقطه والزمالك ملك المراكز الثاني والثالث هيكون بعديه على طول. مليون مبروك يا اهلي وربنا دايما وابدا ينصرنا وربنا ما يفرح حد في الاهلي. ومليون مبروك يا كابتن خطيب ومليون مبروك لمجلس اداره ومليون مبروك لعماد النحاس اللي اتاخر في تغييراته قوي ومليون مبروك للكابتن وليد صلاح الدين. وعايز بصراحه يوم عالمي بالنسبه لي النهارده لان فعلا الواحد كان زعلان جدا جدا. بنلعب قدام الحكم وانا ما بتكلمش على الحكم انما الحكم كان ظالم جدا ومع ذلك ربنا نصرنا. بنلعب قدام جماهير ما كانتش هتبطل سويت وعويل واوضه اللبس ومش اوضه اللبس وبتاع اللي هي عايزه تتظبط. من غير امام الاهلي هيكون تمام التمام ولازم امام نخلص منه لانه اكبر فتنه هتبقى موجوده في النادي الاهلي. شفت يا امام النهارده الاهلي؟ ها شفتوا؟ هو ده الاهلي بتاع زمان وهو ده الاهلي العادي يا امام. مش انت الاهلي ولا حاجه. ها مش انت احسن لعيب في الاهلي ولا احسن لعيب في مصر. الاهلي عنده كفاءات وعنده لعيبه ولا اروع. احمد عبد القادر لو خد الثقه هيبقى احسن من 20 امام عاشور. حسين الشحات اثبت ان هو احسن من 20 امام عاشور. مليون مبروك يا اهلاويه. والاهلي كبير باولاده. الاهلي كبير وما عندوش معلمين. الاهلي كبير وما عندوش معلمين. مليون مبروك يا اهلاويه وان شاء الله القادم افضل وباذن الله